Action des solutions acides et basiques sur les métaux. Donc, on va voir dans cette vidéo la réaction d'acide chlorhydrique. L'acide chlorhydrique, la formule dialo, il y a H+, Cl-. Donc, l'acide chlorhydrique ne réagit pas avec le cuivre. Donc, il a l'acide chlorhydrique, le cuivre, يعني ما كيوقع حتى شي réaction. Donc, l'acide chlorhydrique ne réagit pas avec le cuivre. Mais elle réagit avec le zinc et l'aluminium et le fer. Voilà, donc ملي غادي نديرو مثلا dans un tube à essai, il a درنا مثلا le zinc ou bien l'aluminium ou bien le cuivre, غادي نشوفوا واحد لا رياكسيون، واحد التفاعل، يعني كنشوفوا الفوران وهنا ديغاجمون دو غاز. فوالا دونك شنو كنشوفوا؟ يعني بالنسبه لي درنا باغ اكزومبل لو فير ودرنا هنا لاسيد كلوريدريك، كنتسناو واحد شويه غادي يكون يعني الفقاعات ديال الغاز كيطلعوا، و اون فوا هنا كيكون واحد ديغاجمون دان غاز. كيفاش كنعرفوا؟ ملي كنقربوا العافيه كنسمعوا واحد الفرقعه، يعني ديتوناسيون، كنسمعوا واحد ديتوناسيون. دونك شنو كيوقع في هاد لا رياكسيون هذا؟ يعني لا رياكسيون اونتر l'acide chlorhydrique مع le zinc ou l'aluminium ou le fer، يكون la disparition des métaux. شنو هما هاد لي ميتaux؟ le zinc, l'aluminium et le fer. مثلا هنا ان هاد لو فير كيمشي كيختفي، يعني ما كيبقاش، و كيتحول لاش لي زيون، يعني voilà elle se transforme en ion Zn de plus. يعني هاد le métal اللي هو zinc كيتحول ل Zn de plus، l'aluminium كيتحول Al3+، و le fer كيتحول de Fe de plus. ومن بعد كيكون عندنا ان ديغاجمون دو غاز H2، كيكون هنا صعود واحد الغاز اللي هو كيتسمى H2. فوالا دونك لا رياكسيون، لي رياكسيون شيميك ديما كنعبروا عليهم بليكواسيون شيميك. دونك ليكواسيون سامبليفيي اللي غادي تعقلوا عليه، دونك افيك لو فير شنو هو هاد ليكواسيون؟ يعني كيكون عندي لو فير كيتفاعل مع H+، يعني هاد لو فير هذا الحديد راه كيتفاعل مع H+. سيلمون لا، سيلمون ما كيتفاعلش، كيتفاعل مع H+. اش كيعطينا؟ كيعطينا قلنا ان هاد Fe اللي هو لو ميتال كيتحول لايون Fe de plus بلس ديغاجمون دان غاز اللي هو H2، يعني كنديرو H ماجيسكول و 2 صغيره لتحت. هنا باش نقادو هاد ليكواسيون كتشوفوا بالنسبه ل Fe كنشوفوا لي زاتوم لي شارج حتى من بعد. هنا كاين عندي Fe وحده، هنا عندي غير وحده Fe. هاد جوج هادو كيتسماو لي شارج، كنخليهم حتى الاخر Fe وحده. عندي هنا H2 يعني 2 ديال H، وهنا عندي غير H وحده في لي رياكتيف. دونك غادي نضربو جوج. فوالا نشوفوا دابا لي شارج. عندي هنا في لي رياكتيف عندي 2+، وهنا 2+، يعني هادي مقاده. دونك انا هاد ليكواسيون équilibrée. غنشوفوا avec le zinc. Avec le zinc هي la même équation. donc le zinc كيتفاعل اللي هو Z كبيره N صغيره بلس H+، كتعطينا Zn de plus بلس H2 باش تكون مقاده، يعني لا ميم شوز. كنضربوها هاد لي كوفيسيون سيبليمونتير كنضربوها في جوج باش تقاد. اللي مختلفه شويه هي افيك l'aluminium. دونك افيك l'aluminium شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا l'aluminium كيتفاعل رياجي افيك H+. اش كيعطينا Al3+، يعني قلنا بلي ان Al اللي هو لو ميتال كيتحول Al3+ بلس H2، يعني ديما كيكون فيهم هاد ديغاجمون دو غاز H2 ديدروجين. فوالا باش نقادو هادو هنا شنو عندي؟ هنا عندي Al، هنا عندي Al، هنا عندي H2، وهنا عندي غير H. دونك غنضربو هنا بجوج، ولكن الا ضربنا هنا بجوج غنشوفوا لي شارج غيكون عندي هنا جوج ديال بلس وهنا 3. دونك انا باش نقادوها نضربو يكون عندنا المضاعف المشترك هو 6. دونك غنضربو هنا غيكون عندي هنا 6
ونضرب هنا في فوالا في جوج باش تعطينا 6 ديال اش بلس. دونك لي شارج قديتهم، يعني لي بلس اللي عندي هنا، يعني بالنسبه لهاد لي شارج هما اللي عندي هنا. نشوفوا دابا لي زاتوم عندي جوج ديال ال، دونك فوالا عندي هنا 6 ديال اش، دونك عندنا هنا جوج ديال اش نضربو هنا في 3 باش تعطينا 6، وعندي هنا جوج ديال ال وهنا جوج ديال ال، يعني هذه هي ليكواسيون سامبليفيي بالنسبه لا رياكسيون d'aluminium avec l'acide chlorhydrique. Voilà. Donc la question qui est la question qui est comment on prouve la présence de H2 qui est ou bien comment on peut en mettre en évidence la présence de H2. On approche une flamme, on attend une détonation. يعني كنقربوا هنا العافيه وكنسمعوا واحد الفرقعه هكذا باش كنكشفوا على H2. هاد لا كيسيون كيتعطى بزاف في التمارين يعني. Voilà, donc on va maintenant passer la réaction d'une solution basique avec les métaux bien sûr. Donc هنا غادي ناخذوا لا soude. Voilà, donc هنا Na plus و H moins. هادي لا soude اللي كتسمى هيدروكسيد الصوديوم. هيدروكسيد هادو هما لي زيون دو هيدروكسيد صوديوم. شنو اللي خاصكم تعرفوا بلي ان هذا الهيدروكسيد نو رياجي با افيك لو كويفر اي لو فير، ما كيتفاعلش مع النحاس وما كيتفاعلش مع الحديد، مي il réagit avec le zinc et l'aluminium، كيتفاعل غير مع الالومنيوم والزنك. شنو اللي كيوقع بالنسبه للزنك؟ ضروري لو شوفاج، دونك لا رياكسيون افيك لو زنك يعني بالنسبه للاسود نيسيسيت ان شوفاج، يعني ضروري نسخنوه. فوالا لا فورماسيون في لا رياكسيون اللي خاصكم تعقلوا عليه بان في لا فورماسيون او بيان البرودوي لو غاز ديدروجين كيفاش كنعرفوا il provoque une détonation. détonation هي واحد الفرقعه، واحد الصوت، يعني هادشي اللي خاصكم تعقلوا عليه. بالنسبه لا رياكسيون اسيد كلوريدريك اللي خاصكم تعقلوا عليه انه ما كيتفاعلش نو رياجي افيك با افيك لو كويف، كيتفاعل مع لو زنك مع الالومنيوم والحديد لو فير. وتعقلوا على هاد لي زيكواسيون سامبليفيي، وتعقلوا على كومون on met en évidence la présence de H2 اللي هو ديدروجين، كتسمى ديدروجين اللي هو لو نون ديال H2. الا قالك شنو هو لو نون كتقول لي لو غاز هو ديدروجين، وشنو هي لا فورمول H2. غادي نشوفوا التمارين وتعرفوا يعني كيفاش تجاوبوا على هاد الكيسيون اللي كيتعطاو بعد.